موضوع شيء. إيه، واكو شغله ثانية، يعني يقول لي انت شروقي او غير شيء، كلها على الراس، سني، كردي، مسيحي، صابي. الضلع مالتي سني، انا شيعي او غير ذاك مسيحي. هاي سوالف عيب مال لقلقه مالت، ما رجعتنا من غير هاي السوالف. طبيت المحل، اكو موضوع، طبيت المحل بتركيا، جاي احكي ويا واحد، شفتني انا يعني اثار ما صلاة ما ادري شنو، قلت له انت شنو؟ قال شش، يكفيني انا تركي، احنا لا تحكي وياه. قال لك يلا انت شروقي وذا شروقي وذا سني وذا مسيحي وذا غير شيء. يابا شوف العراق وين صفة، بعضهم بس بعضهم، والله العظيم. المهم شباب، طبعا هاي قناة مسلم الحقيقيه، وان شاء الله شكو شيء حاصلين تلقونه هنا، وذيك القناة مثل ما قال لكم مسلم، ذيك القناة. اي، تحياتي للمضبوطين الان بحضجهم برنامج ولد يغلط ومدري شنو على مود بنات على راسي كلهن. وبناتنا بيغلطن هسه. عادي عادي، يعني عادي، خليه يغلطن، هاي ما اقدر بعدين انا من السداع. لا، عني. لا عادي، بعدين اغرد لك هاي. يلا. تغلط يا رادي ابو الويو. اي والله. ابو الويو من يجي بالليل يريد يعضلها، هاي السوالف وعيب، هاي السوالف طايح حظها مال غلط وفشار وهاي السوالف. عادي اغلط انت، بالعكس اطب براسك للجنة بروس الزواج اشكال، بس عيب هاي السوالف مال سنة وشيعه، كافي ترى راحت النست. اي والله. كافي النست، اكو عالم تعبانة. أيوة. عيب على العراق، وجاي تقاتل وما ادري شنو، هاي السوالف عيب هاي السوالف. اكو عالم مو جاي انت عالم هناك وانت قاعد ورا كيبورد شيعي سني. لا، ام دار. خربان. ما ادري شنو، هاي سوالف عيب والله العظيم عيب والله، رجعتنا لورا والله، باع الشوارع فارغة من ورا كم واحد ملطلط. تحياتي جميع وعلى راسي، قلت وياكم كل العراقيين على راسي، سني او شيعي او كردي او مسيحي او صابي، وكل اصدقائي مسيحيين كوم، سنة اصدقائكم، عيب هاي السوالف تغلط وما ادري شنو، هذا شيعي ام دار، هذا سني، عيب هاي السوالف، على راس الكل. تحياتي للجميع، وانتظرونا ان شاء الله مقطع ان شاء الله عمل جديد، وهاي قناة مسلم كاظم. تحياتي للجميع.